اسم ديالي الغفيري مصطفى، هذه هي البطاقة الوطنية ديالي. تسكن في دار بوعزة، رقم الدار 415. رقم التليفون ديالي 06 20 14 43 70. تنعانيو في هذه المنطقة هذه من عصابة إجرامية في العقار. الرئيس ديالهم هو رئيس نادي الرجاء البيضاوي محمد بوطريقة، اللي خداونا جميع الممتلكات ديالنا. المساحة تقريبا حوالي 500 هكتار. ما خلينا ما درنا شكاية لوكيل الملك، استغرقت واحد المدة فترة ديال 3 سنين. من بعد جات عندنا الضابطه القضائية، داروا معنا البحث، بداو عندنا الوثائق مزيانين، قالوا نعطينا الوثائق، عطيناهم الوثائق، شدوا دوك الوثائق ديالنا وطمسوهم، عاد بالهم بان هذوك الوثائق هما اللي عندنا باش ما نبقاوش نحصلوا على شي حاجة اخرى. ولكن حنا راه باقي عندنا الوثائق الحمد لله، باقي غادي نتحاربوا معاهم. هنا سي محمد بوطريقه بنى هاد complexe مساحة ديال 9 هكتارات، دار titre فوق titre. من مشينا عند المحافظ قلنا لها وقعنا، قال لك انا هاد العصابة واعرة عليا ما نقدرش ندير شي حاجة. قلت له كيفاش ما تقدرش شي حاجة؟ انت راك محافظ، الوثائق ديالنا ال titre مزورين، علاش درتو لنا titre فوق titre؟ قال لك هاد الناس هادو واعرين عليا. كيفاش واعرين عليك؟ ودير شكاية انت ودفع على المحكمة. علاش تقول لنا هاد الناس واعرين عليا؟ شكون غتكون هاد العصابة؟ شكون غيكون هذا رئيس بوطريقه رئيس نادي الرجاء البيضاء؟ واش غيكون في ملك الله؟ واش هو اللي تيمثل المملكة المغربية؟ ما فهمت حتى شي حاجة. هاد الناس هادو ظلمونا بزاف وخداونا جميع الممتلكات ديالنا. مصطفى السهيمي خدا لنا المساحة ديال حوالي 3 هكتارات ودار فيها complexe. ابراهيمي خدا لنا المساحة ديال 5 هكتارات ودار فيها complexe. سمير الصلحي الاستاذ اللي خدا لنا تيترات وجاب لنا شواهد من عند الناس ديال ال domaine، تقول لهم هاد الاراضي شريها مع ال domaine، تمشوا على ال domaine تقول لك هذوك الاراضي ماشي ديالنا، تيشدوا وثائق مزوره وتيدخلوها المحافظة. ومن تمشي عند المحافظ تقول لك هذوك الناس واعرين عليا، هذوك العصابة واعرة عليا ما نقدرش عليهم. وتدفع للناس شكاية كنت واعرين عليك انت محافظ، ودفع الشكاية للمحكمة المغربية باش حنا ناخذوا الحق ديالنا. علاش تاخذوا لنا حقنا بالظلم؟ شكون غتكونوا نتوما في ملك الله؟ تتمنى ان شاء الله الرسالة ديالي توصل لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. تنعانيو بزاف، العائلة ديالي عانت بزاف. اش غيكونوا هاد الناس في ملك الله؟ اش غيكونوا هاد الناس هادو؟